اهلا وسهلا. شنو هي اموركم؟ شنو هي اموركم؟ انا والله توحشتكم، والله العظيم توحشت انستغرام وتوحشت الجو نتاع، توحشت اليوتيوب والجو نتاع اليوتيوب. راني ان شاء الله رمضانكم مبروك، سنين دايما ينعاد عليكم بالصحة والخير والعافية ان شاء الله يا ربي. اذا كان ولدكم ناقص عبد الله يرحمه وينعمه، اذا كان عبدكم في الغربة ربي يرده لكم سالم غانم يا ربي، ربي يشفي المرضى الكل ان شاء الله. وان شاء الله يتعدي لكم شهر خفيف نظيف باهي كيما قلوبكم انتم بالضبط. Voilà، كان تفرجوا فيه بعد شقال الفتر، صحة شريبتكم. Donc المرة هذيا عندنا برشا حاجات، we have a lot to cover you guys، ما عندكم حتى فكره. 75% باش تكون حوايج و special printemps معناها و été، خاطر انا ça y est in my head I'm there، ça y est تعدينا، let's go let's go. لكن قبل ما نعمل هذاك الكل جاتني une commande من عند النبيل، قلت نوريه لكم خاطر عجبتني على الاخر، وعطاوني code promo كيف كيف لكم انتم باش نجموا تستعملوها. Donc بعثوا لي des sprays d'intérieur اللي هما bon لحظة برك قبل ما نوريكم ils se présentent comment. بعثوا لي اربعه، منهم ثلاثة هذوما، بعثوا لي Musc Gabriel، بعثوا لي le Royal Gold et le Baby Musk. وانا قاعدة توا نستعمل في ال Pure White، هاك شفتوا قد نستعملو، ça fait 2 semaines نستعمل فيه، ياسر ريحته بنينه، ريحته principalement هكا ريحه النظافه، ريحته مش هكا الريحة اللي تخنق وتحسك اللي انت معناها فهمت suffoquée، non pas du tout، suffocated plutôt، pas du tout. ياسر خفيفة الريحة نتاعو وتقعد، surtout spray d'intérieur يقعد بالكدا بالكدا الريحة نتاعو، وتحسوا معناها مثلا نعملو في الليل نقوم غدوه الصباح ياسر تعجبني ريحه الدار tellement ريحه النظافه. الحاجة الاخرى اللي بعثوها لي déjà حليت هذيا باش ما جيتش نستعمل فيها مازلت، هي le parfum d'intérieur. بعثوا لي le printemps de fruits ou le patchouli indien اللي هو c'est un parfum d'intérieur avec les bâtons هكايا، وهذوما les bâtons تاعو ما نحبش نخرجو، ما نحبش نستعمل، مازلت نستعمل في وحدات اخرين، donc نحبهم يكملوا. انا j'adore le packaging، il est très très luxueux. قاعدة نحب نبدل الطاولة نتاع بيت الصاله نتاعي، donc je pense que باش نشريها ان شاء الله بقدره ربي، سهل ربي ونشريها، خاطر ما فهمتش بيني باخله عليها. تجي محليها حلوة على الاخر، خاطر انا في ال bois الدار الفوق كلها، donc هذا يجي bois ياسر مذخمه نتصورها، c'est très minimaliste، ما تحسوش encombré، la couleur elle est juste magnifique. هذايا نتاعها vu que mais معناها تحسها كلير هكا، c'est pas du tout encombrant comme objet كي نحطوه فوق الطاوله، donc c'est très très beau، انا j'adore. والحاجة الاخرى اللي بعثوها لي ياسر فرحانة بها و je pense اول مرة راها ما ريتهاش في حاجات اخرين قبل، هي le parfum de la voiture، اسمه luxury car perfume spray voiture de luxe، et effectivement راهو ça te rend ta voiture بالحق in another level. هذه حليت هذه انا باش نوريها لكم، déjà عندي كعبه في الكرهبه، الحق نسيت شنو نستعمل فيها، ان شاء الله في ال vlog نتاع الجمعة الجاية نوريكم. هذه musc rose، هاني باش نجربها معاكم توا. اي اي محليها الريحه، فكرني في ريحه برفان الرجال، الريحة البنينه عرفتوها، ريحه sexy، اي j'adore. ونصورها تجي ياسر idée cadeau pour homme، تجي ياسر تحفونا، ما يعشقوا كراهبهم هما ويعشقوا الكرهبه تكون intacte نظيفة ريحتها بنينه، je sais pas quoi، et surtout الجماعة اللي تتكيف في كراهبها زاده، je pense هذايا ياسر ياسر تقضي. انا نستعملها surtout خاطر ناكل في الكرهبه، انا من الجماعة اللي ياكلوا في الكرهبه ويفتفتوا يعملوهم وندخل ريحه الماكله، donc هذايا تمشي بالكدا بالكدا. عطيت واحدة للمسيو، انا عندي واحدة في كرهبتي، donc je pense que c'est une très très bonne idée، surtout احنا زاد عندنا كليب معناها noisette كي تطلع تخلي ريحه، معناها c'est un chien فهمتو à la fin de la journée، donc I think it's worth the detour. معناها كي موجودين في كندا ولا l'Europe ولا اي بلاصه، راهم يبعثوا partout dans le monde، وتنجموا تستعملوا mon code promo ريحانات 50. هذايا نحط لكم ال lien لوطا في ال description box. ال site نتاعهم فيه برشا حاجات، انا حبيت نجرب هذوما معناها tout ce qui est parfum d'intérieur و spray وحاجات نتاع كل يوم فهمتوا، اما انتم تنجموا تجربوا برشا حاجات اخرين. و mon code promo اللي باش نعاود نكتبه لكم لهنا، il est valable à partir de 15 euros. Voilà، donc enjoy، صحة وفرحه ليكم. كان جربتوا اي حاجة قولوها لي، كان déjà تعرفوها la marque وجربتوها قولوا لي شقولكم فيها. انا je suis en amour avec le spray هذايا نتاع السبراي، انا نقول spray، le spray d'intérieur هذايا et le parfum de voiture، j'adore j'adore j'adore. Voilà، donc هذا par rapport اش عندنا للدار. توا ننتقلوا اش عندنا لللبسه، نعرف قاعدين تستناو. Alors يا جماعه، باش نبداو باول حاجة اللي هي اي Polène. J'ai pris un autre sac de chez Polène. هي الحكم تاع ربي هذا ماخذته من فيفري، راهو ماهوش جديد، ماخذته من فيفري، اما خذيته en pré، non مش فيفري، اخر جانفي je pense، en précommande. حاسيلو جاني كان عنده جمعه je pense، اي عنده جمعه. انا هذا sac numéro قديه من Polène؟ واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، السادس. اي but I'm so happy خاطر ياسر مزيان وياسر محليه ويعيط يا بابا يامي سيف سيف. Donc نحلوه مع بعضنا. J'ai pris le cime tissé. انا déjà عندي un cime noir يمشي passe-partout هذاك. بالحق قلت لكم اول حاجة تحبوا تاخذوها vas-y بيه هو. Il se présente، حليته bien sûr، نستنى فيه من فيفري راني. Il est très très beau، très très chic، rapport qualité prix كيما تعرفوا Polène. شو البنات، il est juste magnifique. يقتل، يتلبس هكا ويتلبس كيف كيف. اه non، هذايا من اي تلبس هكا زادا كيف كيف، اما انا franchement je le préfère هكايا. Il est super beau، super stylé. It's not leather، ماهوش cuir يا جماعه، c'est du tissu، معناها قماش. بالحق والقماش نتاعو كيفاش هكا تحسو مخدوم ياسر بالباهي. ومن هنا هذا الكل leather. خديته بالعاني انا، فما منه في ال noir، انا خديته في ال marron، نحسو ça fait trop été، ياسر محلي. يتهز هكا top handle، ال top handle نتاعو يتهز هكا top handle ويتهز كيف كيف هكايا. Il est super magnifique. لحظة نكمل لكم شوي. شفتوه يتهز كيما قلت لكم هكايا والا بال top handle من هنا، يهز برشا بالحق، معبي معبي، معناها يتعبى معناها بالقدي بالقدي، يهز لكم برشا. La différence بين هذايا وال cime le noir، اللي ال cime noir يجي معاه une petite pochette هكا محليها، هذايا ما فيهش pochette je pense. الحاجة الوحيدة اللي جات معاه هي le dust bag نتاعو، هذاك علاش نحبهم انا، خاطر يعطيك هكا ال feel، luxurious feel معناها نتاع ال brand، فهمت؟ Il est vraiment super super beau، ياسر محلي. ولهنا مكتوبة بالسياسة هكا Polène. رغم اني dernièrement خديت sac هكا مكتوب فيه بالكبير Christian Dior، اما je وليت نمشي اكثر للحاجات discrètes على الاخر. ال sac عجبني خاطر عجبني، عنده 3 شهور ومش موجود جمله، تحسو نتاع franchement نتاع كل يوم، هكا في الصيف تلبس واخرج، فهمتوا؟ هيك عليه خديته، surtout خاطر le fait اللي انا ما لقيتوش. اما lately كي مش نحط برشا فلوس في sac وليت نحبه من غير حتى شيء، ما نحبش يبدا فيه هكا كتيبة كبيرة كيما هذه. Il est juste magnifique، parfait. عندي شليكه معاه هكا، عندي في اللون هذا عندي شليكه من Zara وعندي شليكه من Hermès تجي معاه، يقتل يقتل يقتل. ومن اللوطه كيما تشوفوا كيف كيف بال leather، معناها جلد، ياسر محلي هذا. Voilà، c'est mon nouveau sac d'été ان شاء الله، j'ai hâte. تتشوفوا في الحوايج اللي تو باش نوريهم لكم، j'ai vraiment hâte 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 للصيف. يا سيدي، باش نقعد من هنا شوية باش نحط لكم التصاور والا ال try-on نتاعي انا من هنا، باش نحاول نصور ال try-on، sinon اتو نحط لكم التصاور نتاع les produits موجودين لهنا. و voilà، نبداو ب H&M ولا ب Zara؟ نبداو ب H&M، عندنا برشا على H&M. باش نوريكم اول حاجة شريتها لي سيرين الساعه، هي الروبه هذيا. هيا c'est une robe midi يا جماعه، انا j'adore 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 ça في الصيف. قميشها ياسر خشين، ياسر مزيانه، elle est vraiment très très belle comme robe. من فوق من هنا انا جاتني كبيرة شوية to be honest، ما لقينيش M، قلت ميسالش خليني نهزها هكا، au pire des cas نقص فيها شويه، معناها ناكل فيها منا ومنا. اما ياسر محليها، ماهيش هكا اللي عريانه من فوق ولا برشا cleavage، non non pas du tout. الحق نتاع ربي محليها، en tout cas très sympathique تاع صيف و ajustable من هنا، فيها بتا، ce qui est très très bien. فيها bouton معناها هاكا bouton ها من اللوطه تحتها، حتى من غير bouton ما نتصورهيش كانت تجي see-through الحق نتاع ربي، لكنها ياسر مزيانه، elle est super belle. هكا تفكرني شوية في يونان، Grèce معناها حكيت لكم الكل. voilà، مع شليكه بيضة هذايا في الصيف، وكان تحبوا تلبسوها you dress it up، تلبسوها مع compensé تجيكم تقتل، حلوة وياسر ماما مية. وسومها 37 دولار 99، معناها 7 38 دولار، اللي بصراحة si on la compare مع Zara، c'est très très intéressant، راهو très intéressant، خاطر Zara شاعله فيها النار. To the next. وتوا ال commande اللي انا عملتها en ligne. نحب نقول لكم حاجة ياسر مهمة في Shein، اللي فما فرق بين ال store اللي موجود في البوتيك واللي تلقاوه en ligne. تلقاو beaucoup plus de choix en ligne que اللي موجود في ال boutique. Alors نبدا باول حاجة اللي هي هذيا. اش عندي مع الازرق يا الازرق؟ كما تعرفون كل عام نعشق حاجة اسمها ازرق، نحسو couleur very very soothing وياسر محلاه. باش نقيس لكم، نحط لكم كل شيء لهنا ونقول لكم عجبتني حلوة ولا. اي هذايا very very basic يا جماعه، vraiment كان البس وخرج في الصيف، الحاجة اللي انا نعشقها ونموت عليها. هذايا ال behind نتاعها وهذا من قدام كيف كيف، plus ou moins midi، نحس فيها كبيرة شويه، à savoir كيفاش باش تجيني. نجم نلبسوها مع ceinture تجي ياسر تهبل. ال dos نتاعها هكا عريان شويه، واليدين هكا الفراشة فيهم ولا فرف هكا فرفشين ولا كيفاه. Je pense que c'est très très belle، محليها على الاخر en médium. خلينا نشوف عندي شي، yep، خلينا نشوفها بقداش نقول لكم. ما فماش فلوسها. En tout cas بالحق ما يفوتوش 50 دولار نتاع Shein، c'est vraiment affordable معناها. Donc هذا نتاع كل يوم، تلبس حتى مع سبيدري ابيض هكا تجي ياسر محليها. عندي الفيجام تاعي زوز يجيو معاهم ياسر مزيانين. So yeah، محليها على الاخر، البس واخرج في الصيف. Next، نقعد ديما في التاع الازرق، كاين من الازرق مانيش خارجين. نتفكرها هذيا، elle est super belle، ياسر محليها، fluide بالحق. خديتها M، اي خديتها M خاطرها oversize، كبيرة هكايا طويله. نحطها لكم هنا ملبوسه، ياسر محليها هذيا، راهي عريانه شوية من فوق، تنجموا تهزوها نوما تتحكموا en fait، نوما تتحكموا في قديش هابطه، معناتها تنجموا تهزوا فيها تكون كبيرة شوية منا ومنا تصغروها تجيكم تقتل. لكن انا j'ai adoré هذوما، نعشقهم في الصيف، نعشقهم. Déjà عندي كعبتين من عند كاهنه شريتهم عمناول، معناها شخت فيهم في الصيف tellement محليهم، خاطر في الصيف عمناول نفكر روحي كنت نفكر زاده في les hauls نتاعنا، شريت برشا سراول ما لبست منهم والو. Next، wow، what is this color؟ فكرت هذوما اما كاين large كبيره، اوف، كاين مش خشين و large. Wow، okay، non، هذه راجعه، je pense تشوفوها لبستها لهنا، اما راجعه. خديتها large ما نعرفش علاش، وقماشها ياسر خشين ومش متاع صيف حتى تعرف تسخن، ظهر فيها مش normal هذيا. Non، هذه ظهر فيها تسخن مش normal. شنو هو ال matière بربي؟ زعما 100% coton، هذيك عليه ظهرت تسخن مش normal، elle est 100% coton. Bon، شوفوا كيفاش باش تجيني هوني، مع de première impression mais je ne suis pas impressionnée. Next، نفكرها هذايا تاع خدمه، هذايا الحق تاع ربي purement خدمه. اش خديتها؟ شبيني مع ال large؟ انا شبيني خوفي من large؟ تشبيني رايحه. ساعات نخمم باش ناخو large ونقول peut-être تجيني اطول شويه، خاطر ما نحبش ياسر قصيره، donc peut-être هيك علاش نلبسها مع ceinture هكا تجي محليها، ما ظهر فيها ياسر قصيره. Bon، je ne suis pas impressionnée non plus. هذيك هي H&M راهو، كيما تنجم يا تسيب يا تخيب، معناها vraiment نحسها شوية كيما Shein، انا نحسها شوية كيما Shein شوية بركه. Mais bon، bien sûr à voir معناها كيفاش تجيني ملبوسه، اما de première impression الحق نحس فيها ياسر كبيره. بجدو تعرف l'aspirateur. De première impression نحس فيها ياسر كبيرة وقصيره، donc à voir، وما هيش جملة نتاع صيف. اخيرا وليس اخرا، bon، هذايا كحلة large مرة اخرى. Okay، هذايا مش مشكله. Okay، c'est bon، فكرت هذيا مش مشكل كي تجيني large كيما الاخرى نتاع Zara خديتها large، خاطر تكبس من بعد في ال taille نتاعك، في الطوغ نتاعك تكبس تجي ياسر حلوه. Bon، كحلة كيما قلت لكم المرة اللي فاتت، برشا عباد ما يلبسوش الكحل. كي يبدو في الصيف. انا الحق نتاع ربي ما يقلقنيش، نحسو ديما مفخم، لكن هذا c'est plus راهو توا، معني توا vraiment توا وقتها، فهمتو؟ كم بعد خاطر خشينا شوية هذايا. en tout cas ياسر محليها، embroidered، اما هكا فيها هذا، معناها ياسر حلوه. en tout cas à savoir كيفاش جاتني، نتوما شوفوا كيفاش جاتني وقولوا لي حلوة ولا مش حلوه. اما زوز الاخرين c'est sûr باش يرجعوا، to be honest. voilà، هذاك شنو خديت من H&M. كيما قلت لكم، بالحق يا تصيب يا تخيب مع H&M، mais c'est pas du tout évident نحسها انا comme marque، et surtout نحسها ساعات cheap pour qu'est-ce que c'est. هذوما اخترتهم بالكدا، فما زوز مانيش متاكدين منهم، نقيسهم ونشوفوا شنو باش نعملوا. voilà، توا ننتقلوا الى Zara. يا سيدي نبداو كالعاده، اول حاجة شريتها hors en ligne اللي هي الروبه هذيا. قصتها وقت البارح نرفزتني شويه، ما عرفت اللي لازم نحل فيها هذوما، خاطر هي taille L، اما اللي حاطينه من فوق taille XS. OK، donc مانيش عارفه كيفاش باش نعمل، ان شاء الله تشوفوها عليا لهني. كي ما شفتوهاش عليا راني رجعتها، خاطرها نرفزتني وما عرفتش كيفاش نحلها، tout simplement ما عرفتش كيفاش نحلها. We will see. هي محليها على الاخر، en tout cas ماهيش see-through خاطرها به فيها doublure، وياسر مزيانه نتاع الصيف، تجي تقتل هكا. هي تتلبس كي نعرفوا كيفاش نلبسوها، فهمتوا؟ ياسر مفخمه، ياسر مزيانه، محلاها على الاخر. ال dos نتاعها عريان، راك تلبسوها juste مع هكا des cache-tétons. هذيك هي الحكاية كلها. انا هذايا راهي مقلوبه، رايحة نوريكم فيها مقلوب، تعرفوا انا قصتها. هاي تلقى مراية هكا كلام، لا هي en lin، voilà، c'est en lin، ياسر محليها. en tout cas خديتها ب70 دولار وخديتها taille large باش هكا تجيني مش محزوقه معناها وتجيني مخفخفه. نحبهم على الاخر، انا كيما قلت لكم هذوما في الصيف نحسهم البس واخرج. voilà، donc لازم juste توا نشوفوا كيفاش باش نحلوها. هيك قاعدة تتحل شوي بشوي. voilà، en gros ياسر محلاها ومتاع الصيف تجي تقتل. ايا سيدي زغاطه نحلوها. نسيت شوية شنو خديت من Zara، par contre نتفكر انا خديت خليعي خاطر ما عادش عندي خليعي. alors c'est qu'un sac plutôt، sac، خديت sac. bon، هذايا مانيش عارفه كيفاش باش تجيني، خاطرها متاكدة اللي باش تجيني قصيره، so c'est sûr مش باش تجيني حلوه. اما كان وحده هكا ضعيفة حديده جويده كيما نعرف انا، سويقاتها يهبلوا وتجيها تقتل، خاطر من هنا تزيد تسمني. انا شفتوها هذايا الفرفوشه هذه تزيد تسمني من اللوطه. donc اما ياسر محليها، en tout cas la couleur elle est juste super magnifique. نحاول نحط لكم، جاتني حاجة باهيه وحاجه présentable نحاول نحطها لكم هنا، sinon السماح. خديتها en large bien sûr و 80 دولار. ما نتصورش تجيني مزيانه الحق، rien que خاطر هذايا شفتو كان قعد نفس الفازة كلها راهي جاتني احلى، ولكن جي الفوق اكثر شوية peut-être راهي جاتني احلى، اما juste خاطر فيها الفازة هذايا انا يسموني من اللوطه. voilà. الحاجة الثانية اللي خديتها هي هذايا this Disney shirt. تعرفوني تغرمت لكم ب les shirts lately، donc خديت هذايا، خديتها en large، حبيت على حاجة تبدا oversized، خديتها اي en large ب 35 دولار. ديزني عملت لي كيفاش و the 100 of Disney، let's celebrate. voilà، donc c'est ça. شنو اخر؟ خلينا نوريكم. خديت، انا عندي منهم، شريتهم عام الاول، déjà وريتهم لكم في ال vlog اللي تعدى je pense. خديتهم en noir، عاودت خديت منهم en beige، خاطرهم بالحق البنات عملوا لقيتهم عملوا بالحق ما عندكم حتى فكرة قد يلبسهم اللي هما هذوما. خديتهم en 38، en 38، voilà. بالحق magnifiques. انا اذا كنت دخلتوا عليهم هذوما ننصحكم بهم في كل لون خذوهم. خديت en noir وتوا عاود خديتهم en beige، خاطر عاملين en fait قد قطعوا لي، انا plutôt قطعتهم، نسيت منين بالضبط ما قطعت شوية في الزعف نتاعهم، لكن ياسر محليهم. خديت 38 و 60 دولار. خلينا نوريكم ال sac. خديت هذا، on va savoir كيفاش باش تجيني. طويلة لا محالة هي. OK، عريانه من فوق. خديتها en médium خاطرها oversized. voilà، كيف كيف. هكا هيبي شويه، hippie et beau، كيفاش يقولوها؟ نسيت كيفاش يقولوها الكلمه، اما ياسر محليها. en tout cas انا j'ai hâte نقيسها لكم. هذيا محليها على الاخر، خديتها en M ب 80 دولار. ان شاء الله جاتني مزيانه يا ربي. Bon، هذوما مريول الخلعه، خديت على كل لون يا كريمه، خاطر نجمش بلاش مريول الخلعه. 13 دولار، ويعني نموت عليهم تاع زارا، يشدوني بالحق باعوام. معناها اخر مرة شريت je pense عندي عامين، donc اعوام يشدوني. واخيرا وليس اخيرا هو ال sac هذايا اللي انا j'ai vraiment hâte باش نوريه لكم و j'ai vraiment hâte باش نلبسو. تادا، magnifique، نحسو dupe نتاع لويفي اللي هو ب 3000 دولار، 4000 دولار، هما عملوه bon il est à 100 دولار، quand même غالي شوية par rapport à زارا، اما يقتل، محليها على الاخر. وليت لي زارا يعملوا في سيكان ياسر مزيانين و qualité معناها، فهمتوا؟ Donc il est super beau. هذايا en mini، il existe en plus grand. ياسر محليه، خلينا نوريكم. خديتو كيما قلت لكم ب 100 دولار. نحلو، donc يجي معاه هذا ما يتنحاش، شفتوه؟ هذايا البتان نتاعو ما يتنحاش، par contre يتحل normalement. OK، نخليه محلول هكا خاطر كاين مش حابب يتحل. اي voilà، c'est bon، تحل. اوف، ريحتو ريحة الجلد ولا شنيا؟ c'est 100% leather؟ I don't think so. عنده ريحة جلد، تحسيلو فيه ريحة قوية، اما ياسر محليه. وتلبس زادا هكا crossbody. انا I don't think انا نلبس crossbody to be honest. شفتوها؟ تلبس زادا crossbody ولا تلبسوه حتى هكا، اما هكا نتصوروا احلى مع شليكه هديه والا صنديل في ساقكم، ياسر sympathique. وكما قلت لكم un dupe from لويفي. Voilà، en tout et pour tout هذايا شنو شريت نحضر في روحي للصيف. خديت حاجات من شين، ان شاء الله نوريهم لكم المرات الجاية في les vlogs وكل شيء، باش ما نحطش برشا ضوء على شي، خاطر نعرفكم ما راكمش ياسر مغرومين. Bon، حق بتاع ربي برشا فيكم مغرومين، اما باش ما نشجعكمش vraiment على الشري من شين، اما راهم الحق نتاع ربي انا يعديو لي الصيف، ما نكذبش عليكم. Donc voilà يا جماعه، تلقاو كل شيء محطوط لوطا في ال description، معناها في ال description box. قولوا لي شنو عجبكم، شنو ما عجبكمش، باش نحاول توا نقوم ناخذ mon courage à deux mains et ma patience à deux mains ونمشي نصور لكم ال try-on. كها voilà، ان شاء الله نشوفكم في ال vlog الجمعة الجاي نهار الخميس ان شاء الله يا ربي، اليوم معايا فردا فردا. كها voilà، نحبكم برشا برشا وربي يخليكم لي وربي يخلينا لبعضنا. بوسه كبيرة and see you in the next video.